السلام عليكم إخواني وأعزائي التلاميذ. إن شاء الله في هذه الحصة غنشوفوا تصحيح التقويم التشخيصي كوريكسيون ديفالياسيون ديغنوستيك اللي تهم السنة الأولى إعدادي خيار فرنسية. الهدف من التقويم التشخيصي كما كتعرفوا هو باش نثبتوا هو تثبيت ودعم التعلمات اللي شفتوا السنة الماضية. إذا خذوا معايا الدفتر ديال الدعم وتبعوا معايا مختلف المراحل ديال الحل. إذا نبدأ على بركة الله بالتمرين الأول. التمرين الأول 4 opérations. Exercice 1. Exemple 1. الهدف من التمرين الأول هو 4 opérations. 4 opérations. شنو تنقصدو بلي 4 اوبيراسيون؟ هما العمليات الاربع اللي شفتو السلك الابتدائي. بمعنى في هذا التمرين غنشوفوا الجمع لاديسيون، وغنشوفوا الضرب لا ملتيبليكاسيون، وغنشوفوا الطرح لا سوستراكسيون، وغنشوفوا القسمه لا ديفيزيون. اذا غنحاولوا من خلال هذا التمرين نثبتوا التعلمات اللي شفتوهم في السلك الابتدائي. اذا نبدا على بركه الله. نمشيو ل A. شفنا A égale 1235 plus 36. هنا عندنا دو ميثود، إما نديرو الطريقة العادية يعني نحسبوها عموديا، ولا نحسبوها ذهنيا. نديرو الطريقة العادية. عندنا 1235 plus 36. نتابعو نقدر نديرو الوحدات تحت الوحدات، العشرات تحت العشرات، والمئات تحت المئات، والآلاف تحت الآلاف. 5 بلس 6 11 11. نكتبو واحد نحتفظو بواحد. 1 زائد 3 زائد 3 هي 7. 2 زائد 0 هي 2. 1 زائد 0 هي 1. شحال لقينا؟ لقينا 1271. اللي بغا يدير الطريقة الذهنية، A تساوي 1235 بلس 36. شنو غندير؟ الطريقة الذهنية غنحسبوا الوحدات مع الوحدات، العشرات مع العشرات، والمئات مع المئات، والآلاف مع الآلاف. إذا الوحدات 6 زائد 5 شحال هي؟ 11. أو نيكري 1 et je garde 1. نكتبوا واحد ونحتفظوا بواحد. العشرات 3 زائد 3 6، والاحتفاظ هي 7. المئات هنا ما كاينش المئات، هنا كاين 2. 2 زائد 0 هي 2. الآلاف هنا كاين 1، هنا ما كاينش هي 1. إذا شحال لقينا؟ 1271. نمشيو دابا لبي. شنو عندنا بي؟ إيكال 963 963,50 بلس 52,3 52.3. من الأحسن نديروها أفقيا. 963 963,50 بلس 52,3. نتابعو. نقدر نديرو الفاصلة تحت الفاصلة، الوحدات تحت الوحدات، العشرات تحت العشرات، والمئات تحت المئات، وكذلك الأمر بالنسبة ل قبل الفاصلة. إذا 0 هنا في الواقع راه كاين 0، يعني متنكتبوش. 0 بلس 0 0. 5 بلس 3 سي 8. نديرو الفاصلة. 3 بلس 2 سي 5. 6 بلس 5 11. نكتبو واحد أو نيكري 1 et je garde 1. 1 بلس 9 10. إذا شحال لقينا؟ B égale 1015,80. 1015,80. دابا شفنا لاديسيون، شفنا في A و B، شفنا لاديسيون الجمع.
شنو دابا الجمع. دابا إخواني التلاميذ غنمشيو للسي غنشوفو لا سوستراكسيون. دابا نمشيو للسي. شنو عندنا؟ سي إيكال 735 موان 75. شنو غنديرو؟ 735 موان 65 égal 5 moins 5 0. 3 moins 6 لا يمكن impossible. 3 moins 6 impossible. نستلفو 10. 13 ناقص 6 7. رجعو 6000. 7 ناقص 1 هي 6. إذا شحال كتساوي؟ سي إيكال 670. شحال كتساوي؟ 670. نمشيو للدي. شنو عندنا الدي؟ 623.5 ناقص 25.6. نمشيو للدي. دي إيكال 623.5 موان 25.6. من الأحسن نديروها أفقيا، نديروها عموديا. 623 623.5 moins 25,6. 5 moins 6 impossible. لا يمكن. نستلفو 10. 15 ناقص 6 هي 9. نرجعو 6000 ونديرو الفاصلة. 3 moins 6 impossible. نستلفو 10. 13 moins 6 7. نرجعو 6000. 2 moins 3 impossible. نستلفو 10. 12 ناقص 3 هي 9. نرجعو 6000. 6 ناقص 1 هي 5. إذا شحال لقينا؟ هي 500 إذا D égale 597,9. شنا دابا؟ لا سوستراكسيون. شنا؟ لا سوستراكسيون هو الطرح. شنا لا سوستراكسيون. شنا الجمع والطرح. بقاو لنا دابا الضرب. دابا إخواني التلاميذ نمروا لعملية الضرب. شنو عندنا هي 752 فوا 37. 752 فوا 37. إذا 7 فوا 2 14. On écrit 4 et je garde 1. نكتبو 4 نحتفظو بواحد. 7 في 5 35. واحد هي 36. J'écris 6 et je garde 3. 7 fois 7 49 plus 3 هي 52. 52. نديرو بوان وندوزو ل 3. 3 fois 2 6. 3 fois 5 15. On écrit 15, on écrit 5 et je garde 1. Et je garde 1. 3 fois 7 21 ou 2 22. 4 plus 0 c'est 4. 6 plus 6 6 plus 6 12. On écrit 2 et je garde 1. 1 plus 2 3 plus 5 8. 5 plus 2 7. 0 plus 2 2. إذا شحال كتساوي؟ كتساوي 27824 إيكال 27824. نمرو دابا الإف. شنو عندنا إف؟ إف إيكال 608,8 فوا
42,5 42.5. نديرو من الأحسن حتى هي أفقية عمودية. شنو عندنا؟ عندنا 608,8 فوا 42,5. 5 fois 8 5 في 8 40. J'écris 0 et je garde 4. 5 في 8 40 و 4 44. نكتبو 4 نحتفظو ب4. 5 في 0 0 و 4 4. 5 في 6 30 30. ندوزو دابا ل 2. 2 fois 8 16. J'écris 6 et je garde 1. 2 fois 8 16 ou 1 17. 2 fois 0 2. 2 fois 0 0 et 1 1. 2 fois 6 12. ندوزو دابا ل 4. 4 fois 8 32. J'écris 2 et je garde 3. 4 fois 8 32 et 3 35. 35. J'écris 5 et je garde 3. 4 fois 0 0 et 3 3. 4 fois 6 24. Nous avons fait la multiplication. Maintenant, on fait l'addition. 0 plus 0 0. 4 plus 6 10. J'écris 0 et je garde 1. 1 plus 4 5 plus 7 1 plus 4 5 5 plus 7 12 12 plus 2 14. 1 plus 1 2 plus 5 7. 1 plus 1 2 و 2 plus 5 7. 3 plus 2 3 plus 2 5. 5 plus 3 8. 1 plus 4 5. 2 plus 0 هي 2. إذا شحال الرقم بالفاصلة؟ عندنا 2. إذا شحال كتساوي؟ كتساوي 25,874,00. بما أن عندنا 00 ماشي بالضرورة نكتبوه. دابا شفنا l'addition. شفنا l'addition وشفنا la soustraction وشفنا la multiplication. ضرب multiplication. شنو بقات لينا؟ القسمة division. بقات لينا division. دابا إخواني التلاميذ نمشيو division h. شنو عندنا h؟ 21 divisé par 3. 21 مقسومة على 3. شحال تلقى؟ بمعنى شكون العدد اللي غنضربو في 3 يعطينا 21 هو 7. إذا 21 divisé par 3 égale 7. نمشيو ل I. I égale 536 536 divisé par 8. هنا من الأحسن نديرو ديفيزيون إقليدية. نديرو القسمة الإقليدية. من الأحسن نديرو القسمة الإقليدية. عندنا 536 divisé par 8. هنا عندنا رقم واحد 8. هنا غناخدو رقم 5 شحال فيها من 8 امبوسيبل. دونك ناخدو جوج أرقام. 53 شحال فيها من 8. بمعنى شكون العدد اللي غنضربوه في 8 يعطينا تقريبا 53 وصغر منها. حنا عارفين مخصوش يفوتها. حنا عارفين 8 في 6 شحال كتساوي 48 و 8 في 7 56. إذا شكون اللي قريب ليها وصغير هو 48. إذا فيها 6. 6 في 8 48. 3 moins 8 impossible. نسلفو 10. 13 ناقص 8 هي 5. رجعو 6000. 5 ناقص 5 0. نهبطو 6.
56 شحال فيها من 8؟ حنا عارفين 8 في 7 56، إذا فيها 7. إذا 7 في 8 56. نديرو الناقص 6 موان 6 0، 5 موان 5 0. إذا 536 مقسوم على 8 شحال عطاتنا؟ 67. وشحال الباقي؟ لو غيست هو 0. إذا شحال كتساوي؟ 67. إذا 536 مقسومة على 8 عطاتنا 67. هذا هو إخواني تصحيح هذا التمرين الأول. الهدف منه هو نتعرفوا على العمليات الأرباح اللي كنتو ديجا شفتوها. دابا إن شاء الله غنمروا التمرين الثاني، والهدف منه هو القسمة الإقليدية. دابا إخواني التلاميذ غنمروا التمرين الثاني، وقلنا الهدف ديالو هو ندربوا على القسمة الإقليدية. إكزو 2 التمرين الثاني، ديفيزيون إقليدية. شنو عندنا؟ عندنا 143 divisé par 5 كيتسمى المقسوم، وهذا كيتسمى المقسوم عليه. بالفرنسية ديفيدوند، وهذا ديفيزور. كيفاش نديرو نحلو القسمة الإقليدية؟ كنمشيو المقسوم عليه، هنا عندنا رقم، هنا كناخدو رقم. واحد شحال فيه ب5؟ امبوسيبل. إذا غناخدو جوج أرقام. 14 شحال فيها من 5؟ 14 كومبيان دو 5؟ شكون العدد اللي غنضربو في 5 يعطينا تقريبا 14؟ هو 2. 2 في 5 10. نديرو الناقص. 4 ناقص 0 4، 1 ناقص 1 0، نهبطو 3. 43 شحال فيها من 5؟ يعني شكون العدد اللي غنضربو في 5 يعطينا تقريبا 43؟ هي 8. 8 في 5 40. نديرو الناقص. 3 ناقص 0 3، 4 موان 4 0. ما خصناش نكملو، علاش؟ حيت القسمة الإقليدية ما فيهاش الفاصلة. إذا شحال لقينا؟ لقينا في الخارج، هذا كيتسمى الخارج، لقينا 28 كيتسمى الخارج بالفرنسية كوسيون. وهذا شو كيتسمى؟ الباقي، لو غيست كيتسمى الباقي. إذا شحال لقينا؟ دونك 143 مقسوم على 5 شحال عطاتنا؟ 28. وشحال في الباقي؟ 3. شنو العلاقة اللي كتجمع المقسوم والمقسوم عليه والخارج والباقي؟ يعني شنو العلاقة اللي كتجمع المقسوم والمقسوم عليه والخارج والباقي؟ شنو هي؟ إذا 143 شنو كتساوي؟ كتساوي المقسوم عليه في الخارج 5 في 28 زائد الباقي زائد 3، بلا ما نديرو 0.3، لأن 0.3 هي 3. إذا كخلاصة ديال القسمة الإقليدية، ديفيزيون إقليديان شنو هي؟ عندنا المقسوم والمقسوم عليه، وعندنا الخارج، وعندنا الباقي. هذا قلنا كيتسمى المقسوم بالفرنسية ديفيدوند، وهذا كيتسمى الخارج المقسوم عليه بالفرنسية ديفيزور، وهذا كيتسمى الخارج بالفرنسية كوسيون. وهذا كيتسمى الباقي، لو غيست، الباقي. إلا بغينا العلاقة اللي كتجمع A و B
او كيو و ار. شنو هي؟ ا ايكال يعني المقسوم شو كيساوي؟ المقسوم عليه في الخارج بي في كيو زائد الباقي. نزيدو مثال آخر باش نضبطو القسمة الإقليدية. مثلا 523 مقسومة على 12. هنا في المقسوم عليه عندنا جوج أرقام، غناخدو جوج أرقام. 52 شحال فيها من 12؟ يعني شكون العدد اللي غنضربو في 12 يعطيني تقريبا 52. إذا 12 و 12 24 و 12 36 و 12 هي 48. دونك فيها 4. فيها 4. 4 في 12 48. جوج ناقص 8 ميمكنش. 2 موان 8 ميمكنش. 2 موان 8 امبوسيبل. نستلفو 10. 12 ناقص 8 4. نهبطو 6000 صفر. نهبطو 3. 12 شحال فيها من 43 شحال فيها من 12؟ فيها 3. فيها 3. 3 في 2 في 12 36. 3 ناقص 6 لا يمكن. 6 في 10. 13 ناقص 6 7. نهبطو 6000. 4 ناقص 4 صفر. إذا شحال لقينا في الباقي؟ لقينا 7 وفي الخارج لقينا 43. إذا العلاقة ما بين المقسوم والمقسوم عليه والخارج والباقي هي 523 شحال كتساوي 12 43 زائد 7. نتمنى إخواني التلاميذ تكونوا ضبطتوا معايا العملية الأرباع وكذلك القسمة الإقليدية. ما عليكم إلا تعاودوا هذا الفيديو وتشاركوه مع الأصدقاء ديالكم باش تعم الفائدة. إلى هنا إخواني التلاميذ تنتهي حصة اليوم. ترقبوا الفيديو القادم لتصحيح التمرين الثالث. وشكرا وإلى اللقاء.